الله يعطيك العافية. اهلين اهلين. حضرتك اسمين، شو بدك اسمين؟ بدك تضيعني؟ صار لي 7 سنين ما فض رعاه. من دون ما صوروني بالمستشفى. ايوه. قلت بشار شو في شو اللي عندي؟ ضربني على ضربني الداري. والله هذا رمضان احسن من الاولاني، هو كله خير، بس هنا هسه خيره اكثر من اول. والحمد لله والحمد لله، الله وفقنا ببعضنا بجاه الاله. بدي تحكي لي قصة قديمة من رمضانات زمان زمان، ايام ما كنت شباب. شباب؟ الله الله يعين رمضان الاولاني واحنا شباب، نحن كنا مدققين من المصاري. والله العظيم رمضان وينك هسه رمضان عن 50 رمضان بالاول خير كثير الحمد لله، بوجود الله وبوجودكم. يا هلا بيكم يا هلا. راح الزر. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. هذا قرابتي، ها الضيف بطاطا 200. اهلا وسهلا. عكيس الشباب بلا مصاري كمان. اهلا وسهلا.